So cute. Oh my god. يا سلام. كيفك؟ احنا عم نصور فيديو. فيديو انا. Thank you حبيبي. بنات بدي مساعدتكم، هذا اللون ولا هذا اللون؟ طبعا هذا الفستان بيموت باللبس، روعة، جربته رائع رائع رائع، بس ساعدوني اختار. لا ساعدوني بالاكسسوارات، طبعا في عندهم خيارات كثيرة guys، ليكو قد في خيارات، بس انا محتارة بين هدول الاثنين. تتذكروا هاي كنتوا تسألوني من وين؟ من Beach City، بس ساعدوني هلا، هاي ولا هاي؟ Okay guys، عملت كتير shopping من Beach City، موجودين بالنخيل مول، عندهم كتير اشياء بتجنن، كتير اشياء بتجنن عن جد عن جد، كتير قصص. انا اشتريت هدول الشغلات حتعرفوا قريبا ليش اشتريتهم.